زوريه. احنا قبل non non. ولو كان نجي نخطبك تقبلي بيا دوك قدام الكاميرا؟ هيا répondez، logique logique، répondez، هيا répondez، هيا. وكان دوك تجي نخطبك واش تقولي؟ واش تقول لك؟ واش تختي بابا؟ c'est papa، باباها موسى، راني جاي نخطب بنتك، est-ce que تقبل؟ ورجع la réponse من فضلك. هاي تصفيقه حارة صحيح. يعطيك الصحة، والله يعطيك الصحة.